اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير، وترحبوا بالناس اللي تحقوا بالقناه جداد، وتنشكركم على الدعم وعلى لي لايك. وتنعتذر اخوتي على الكانتي ديال اليوم، راه عطلتو. صحابني راه ما غاديش يكون الكانتي غدا، ما غاديش يكون اللعب. وبالنسبه للكورسه ديال غدا اخوتي، عندنا الكورسه ديال لو 24 12 2020 كورس اتلي، الكورده ديالها اغوش. الديبار مع 51 دقيقه تيران تروت، فيها اللي فيميل هي اللي عاودات اخوتي هاد الكورسه من 6 سنين ل9 سنين، سيزون جيسكا نافون. فيها 15 بارطون. وراه خوتي غادي يبقاو غير 14 بارطون هما اللي غادي يبقاو. واحد الاخ راه قال لي راه العشرة راه ما كاينش نون بارطون العشرة، و التروا راه نون بارطون. دونك العشرة راه ما كاينش، و التروا خوتي ما كاينش. هاد لو 10 راه ما كاينش، غنحيدوه. وغادي نحيدو لو تروا، ما كاينش. بالنسبه لو نيميرو 1 خوتي، راه هاد العودة ديال المونطي. دير سانكيام في الكورسة الاخرى في المونطي، 19000 اورو البري ديال الكورسة. وهاد المسافة راه كنجا فيها نافيام دقيقة 13 9. و تيبقى لو ان خوتي راه غادي نخليوه سانكيام. بالنسبة لو نيميرو 2 فرونك اوفري فوميل 7 تيدير دقيقة 13 6 في 2850، جي 6 بلاصة الكورسة الاخرى ب 30000. و فرونك اوفري اخوتي غادي يبقى في لي ويتشوفا وحطيناه مزيان. بالنسبه لو تروا قلنا خوتي راه ما كاينش. لو كاطا خوتي دير كورسه الاخرى ديسكاليفا فيها في المونطي، هاد العاوده هذا راه تيديرو المونطي. و بالنسبه لو كاطا خوتي غادي نخليوه سانكيام بلاص، ما نديفيريش غدا، غادي يبقى سانكيام بلاص موتير. بالنسبه للنيميرو 5 فيميل سيساني، دقيقة 14 وجوج، تدير في المسافة ديال 2850. جات التروازيام كورسة اللي قبل من هذيك الاخرى ديسكاليفات فيها، ودايره تروازيام في 2700 متر. جي تروازيام بلاص في 2700 متر. وتيبقى لو 5 اخوتي راه مزيان، فرونك نيفارد جوكير مزيان. وتيبقى لو 5 اخوتي راه مزيان، هو حطيناه. بالنسبه لو 6 لو ابريبار في ميل سيزون دقيقة 13 جوج في 2600، دار بروميان بدقيقة 13 جوج. هاد الكورسة الاخرى ديالو والكورسة اللي قبل منها غادير 6 بلاص 2700، ودير دقيقة 13 9. وتيبقى لو 6 اخوتي راه مزيان، ها هو حطيناه. لو 7 فمي سيزون دير 2800 متر، كاتريام بلاص بدقيقة 15 في الكرونو. و تيبقى لو 7 اخوتي سانكيام بلاص، ما نحيدوش راه مزيان اخوتي. هاد لو 7 هذا يبقى سانكيام بلاص. بالنسبة لو 8 لو بورجوا فيميل سيزاني، كاتريام بلاص كورسا اللي قبل من الاخرى اللي داير 2650 متر، دقيقة 13 7. وتيبقى لو 8 مزيان ديفيري لي زانتيريور، ها هو حطينا اخوتي بلي بغيت تشوفو. بالنسبة لو نيميرو 9 راه فيستان فيميل 8 طون، دقيقة 13 7، ودايرة كاتريام في المسافة. ديسكاليفيات الكورسات الاخرين جوج ديسكاليفات فيهم، ودايرة كاتريام في هاد المسافة هادي، دقيقة 13 7 في 2700 متر. وتيبقى لنا اخوتي راه مزيان، واخا ما حطيناش لي بغيت تشوفو. لو نيميرو 10 نون بارطون. لو 11 لو غروس 2008 طون، دقيقة 12 8.
2100 متر. كدير هاد العودة دقيقة 12:08 في 2100. ديسكاليفات لي كورس الاخرين زيرو، ديسكاليفي وجاية سانكيام كاتريام، وغادي يبقالو 11 اخوتي راه مزيانة وحطيناه. لو دوز جون ميشيل بازير فيميل سيزاني دقيقة 13 دير 2850. دايرة 6 بلاص 2700 دقيقة 13 9. وتتبقى اخوتي هاد العودة راه مزيانة، ولاني بازير اخوتي راه غادي نبازيو به فواحد الورقة. و لو حو سانكيام في لي باز الاخرين. بالنسبة لو دوز بازير اخوتي كيما قلت لكم راه غادي نلوحوه باز وحده فاش غادي نلعبوه. اولو 13 فيميل سيزاني سانكيام كورسا الاخرى 2950 متر دقيقة 14 6. كرونو ديالها مزيان 30 في لي كوط باش كان. و تيبقى لو 13 مزيان ها هو حطيناه. 14 اخوتي دروكس اخوتي راه غادي نبازي به. هاد العودة هادي غادي نبازي بها. دايرة دقيقة 11:08 دوزيام بلاص 2100. و تيبقى خوتي هاد 14 غنبازي بيه غدا ان شاء الله باز. بالنسبة لو 15 لاكادوك فيميل 6 اني دقيقة 13 جوج 2850. جي تروازيام بلاص. و تيبقى الكنزة خوتي راه مزيان. لو 16 ديسكاليفي في الكورسة د المونطي و ديسكاليفي في الكورسة الاخرى، ودير 6 في واحد الكورسة دقيقة 13 دقيقة 12 9 2850. اطلي ديال 6 بلاص. لو 16 تيبقى خوتي راه مزيان ها هو حطيناه. ولا باز باش غنبازيو ليهم اخوتي غنبازيو ليهم كما قلنا ب 14. بالنسبة للعب ديال الكانتيات اخوتي اللي داز راه كانتيات اخوتي راه ما يمكنش غادي نبقاو نشدو الكانتيات باش تفهموا هاد القضيه هادي. راه ما يمكنش غادي نبقى نشدو لي كانتي كاملهم، راه ما يمكنش. راه مسابع المستحيلات باش غادي تبقى تشد لي كورس كاملهم كورسه مورا كورسه كورسه مورا كورسه. ما يمكنش. حنا تلعبو اخوتي الطواكل حيت تيجيو الطواكل راه تنتخلصو وراه تنبازيو ليكم بالطوكال وتيجي الطوكال في الراس ولا تيجي تروازيام. المهم ما تنتقاسوش. ولهذا اخوتي الله يجازيكم بخير. لي كومونتير ناقصين كيف نقول لكم راه ما هنا ما نديرو بهم. راه ماشي تنعطيكم القيس ولا تنعطيكم باغي لكم الخساره. راه الا تحط اللعبه اخوتي راه كل واحد تيبازي لي باز اللي بغا. راه تنحط لكم اللي يشوفو كنقول لكم هزو منهم العواده اللي عجبوكم اللي عجباتو شي باز يبازي بها. واللي بغى يبازي هاد لي بشي باز من هاد لي باز اللي تنحط الله يسهل عليه. وهاد لي باز اللي تنحط راه ديما شادين فيهم الحمد لله اللعب. قليل الكورسات اللي تنطلقوا دخلوا الفيديوهات القدام كاملهم قابضينهم باش جي ملي كانيهم بلاصي ولا دي زوردرات ولا طلقناهم في اوردرات دخلوا لنا اوردرات وحيدوا لنا العواده من الاوردرات وخلونا غير البونيسات. راه اللعبه راه هو هذا راه مره مربوحه ومره خاسره كيف تنقولوا ديما. كنتي غتقلق ما تلعبش. مشاو ليها فلوسي خرجتي عليا هادي اخويا ما خرجتش عليك. انا ما تنبزش على شي واحد يلعب. اللي ما يعجبوش اللعب راه ما يلعبش. ولي باز اللي عندنا خوتي راه هما هادو اللي عندو شي باز اخرى بغا يلعبها الله يسهل عليه. انا راه تنحط لكم لي باز اللي عندي. بانت لك شي حاجه انت ماشي هي هاديك في لاباز راه بغيتي تغيرها الله يسهل عليك. لي باز اللي عندي اخوتي راه هما اللي تنحط. ما تنحط لكم شي حاجه وتنمشي نلعب حاجه اخرى ولا داكشي اللي عندي راه تنحطو لكم. وما تنطلب منكم والو. ما نقول شي واحد لا شديتي عطيني ولا ما تعطينيش ولا ديك الهضره راه ما كايناش. كلشي عارف هاد الهضره هادي. هادو هما لي باز اللي عندنا والله يجيبها سمينه. راه حنا بغينا نربح لك كلشي ما كرهناش كلشي اخوتي يربح. ولكن القمر راه هو هذا مره تربح مره تخسر.
الله يسهل على الجميع اخوتي. هادو هما لي باز اللي عندنا، كيف تشوفوا معايا، اللي بغى يبازي فشي باز الله يسهل عليه.